السلام عليكم يا اخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا بعد ما عملت الكور في الفيديو اللي فات غنحاول نعمل واحد ليكزيرسيس تري امبورطون. الا لاحظتوا معايا في الكور اللي فات هضرنا على الجينيراتور كورون ديال الطونسيون، يعني الجينيراتور ايديال ديال الطونسيون. نشوف دابا الجينيراتور ايديال ديال الكورون شنو كيوقع. اوكي، هنا عندي واحد ليكزيرسيس عطاني جينيراتور ديال الكورون مع ار مع سي سيركوي ار سي، عفوا ار سي ماشي ار ال، ار سي. عندي الكورون. دابا الجينيراتور ديال الطونسيون كيكون عندي هنايا الطونسيون او كونستانت، او هي لا فورس الكتروموتريس، ولكن اي كتكون فاريابل. انا لا العكس، جينيراتور الكورون كيعطيني الكورون كونستون والطونسيون او بورن ديال هاد الجينيراتور كيكون فاريابل اللي هو يو ا بي. صافي، ها هي يو ا بي. مزيان. دونك هنا عندي يو ا بي اللي فاريابل اون فونكسيون دو طون، ماشي بحال المثال السابق كانت عندي اي اللي فاريابل اون فونكسيون دو طون. عندي R اللي هي ريزيستانس يو ار دو تي والطونسيون بور ديال كوندونساتور يو سي دو تي. هنا عطاوني واحد الغراف اللي هو يو ا بي طونسيون او بور ديال جينيراتور دو كورون اون فونكسيون دو طون. فوالا، وعطاوني بان اي الشده ديالها كونستانت، الكورون الشده ديالو كونستانت هو 4 ميكرو امبير. مزيان. قالك ا كيل ايكواسيون ديفيرونسييل اوبيي لا شارج كيو دو تي. مزيان، كيو دو تي. شنو نعمل؟ لوا داتيفيتي دو طونسيون عندي يو ا بي، ما نخدمش ب او دابا، يو ا بي دو تي فاريابل تيغال يو ار دو تي بلس يو سي دو تي. مزيان. يو ا بي تيغال ا ار اي بلس يو سي دو تي. خصني نقلب على كيو دو تي. منين نجيب كيو دو تي؟ هنايا كيو عندي كتساوي سي في يو سي، دونك هاد يو سي غنقلب يماها غنقلبها غنرجعها هي كيو على سي. مزيان. هادي تهنيت منها. نشوف اي، قلنا اي كتساوي دي كيو سور دي تي. مزيان صافي، اي دي كيو سور دي تي، هادي كيو سور سي. من بعد غنحاول هادي كيو، هي كيو هادي ليكواسيون ديفيرونسيال. قلنا نحاولو نحيدو هاد ار من حدا دي كيو ديريفي حشومه تكون حدا شي كونستون غنحيدوها. دونك غنضربو في 1 سور ار كلشي. دونك دي كيو سور دي تي 1 سور ار ستون كيو تي ايكال يو ا بي سور ار. الى مزيان صافي، يو ا بي سور ار. اون ديدوير ليكسبرسيون دو كيو دو تي. قالك استنتج لي كيو دو تي. كيفاش تستنتجها؟ اون بوز ديما اي حاجه عندك هنايا. عندي هنا كيو دو تي ايكال A exponentielle moins M de T plus B. On va déterminer le A ou B, 9 sol. Un dérivé Q par rapport à T, il y a moins A M exponentielle moins MT. Alors, on a moins A exponentielle moins M de T plus 1 sur RC. Et Q de T, on a A exponentielle moins MT plus B. C'est égal à U à B sur R. On a A exponentielle moins MT, moins M plus 1 sur RC, c'est égal à 1 sur R. هادي بي مضروبه في 1 سور ار سي غتولي هنا. هادي غتكون بي مقسومه على ار سي غتولي موان، ولكن هاد يو ا بي مقسومه على ار، دونك خصني نضربها في سي. دونك هي سي يو ا بي موان بي سور ار سي. دونك هنايا موان هادي كتساوي زيرو، فاريابل في كونستانت كتساوي كونستانت، هادي كتساوي زيرو. دونك هادي اي بوسيبل سولمون سي، سولمون سي كانت هادي كتساوي زيرو، هادي زيرو زيرو زيرو. دونك هادي ام تيغال 1 سور ار سي، وهادي سي يو ا بي موان بي غتفوق غتعطيك سي يو ا بي تيغال بي. دونك بي هي سي في يو ا بي. غتبقى لي ا كيو دو تي تيغال ا اكسبونسيون موان تي سور ار سي عوضت بلس سي يو ا بي، لان بي جبدناها سي يو ا بي وجبدنا ام، بقات ا. كونديسيون انسيال تي تيغال زيرو. شحال كانت لا شارج او بورن ديال في الكوندونساتور؟ زيرو. دونك تساوي زيرو اكسبونسيون زيرو كتساوي بلس سي يو ا بي. دونك ا تيغال موان سي في يو ا بي. صافي تو سامبلومون ا تيغال موان سي في يو ا بي. غنجي نعوض هنايا كيو تيغال moins CUAB, donc Q de T égale à C fois UAB, capacité de tension au bord du générateur de courant, 1001 moins exponentielle moins T sur RC. Ça oui? مزيان. في الحالة اللي كان عندي جينيراتور ديال الطونسيون كتكون عندي هنايا او، يعني كونستانت. دابا عندي يو ا بي فاريابل. صافي هادشي اللي كاين. Deuxième question, montrer que UAB s'écrit sous la forme UAB est égal à T plus B. هادي باينة. إلا مشينا للغراف غتقول له بأن UAB en fonction de T c'est une fonction affine اللي دونك كتكتب دالة تآلفية كتكتب على الشكل UAB est égal à T plus B. غنديتيرمينيو A و B دالة خطية غتديتيرميني المعامل الموجه كوفيسيون ديريكتور والطونجونت هادي هو ألفا. طونجونت ألفا كيساوي شحال هادي؟ جوج على 5. دونك جوج على 5 غتجيك 0.4. دونك يا بي دو تي ديك 0.4 تي بلس 2. هادي يا بي دو تي. عطيني لي فالور. قالك دو ار اي دو سي بوغ ار. كيفاش غنجبدوها؟
عندي بان يو ا بي دو تي كتساوي يو سي دو تي بلس ار اي. دائما اللوا داتيفي الطونسيون حاولوا تفكروا فيه هو الاول بلس ار في اي دي. مزيان. واخا عندي يو ا بي في زيرو. ملي كتكون عندي يو ا بي تيغال ا زيرو تيغال ا يو سي، دونك يو ا بي تيغال يو سي دو تي بلس ار. انا نعوض بزيرو نشوف اوتون تيغال ا زيرو. هنا يو ا بي في تي تيغال ا زيرو تيغال يو سي في تي تيغال ا زيرو بلس ار اي. مزيان. دونك يو ا بي تي تيغال ا زيرو شحال هي؟ جوج. تي تيغال ا زيرو جوج كتساوي يو ا بي. نعوض يو سي شحال كتساوي يو سي دو تي ليكسبريسيون ديالها. شحال من واحد يسولني عندي كي دو تي جبت قبايل كي دو تي هي سي في يو سي دو تي. هادي غولاسيون كاينه ولا ما كايناش؟ دونك يو سي دو تي هي كي دو تي على سي، وكي دو تي هي اللي جبتها هي انايا سي في يو ا بي. دونك سي غتمشي لي مع سي غتبقى لي يو سي دو تي تيغال يو ا بي 1 موان اكسبونسيون موان تي سور ار سي. دونك غنعوض هنايا يو سي دو تي هي يو سي في زيرو هي يو ا بي في زيرو عامل 1 موان اكسبونسيال زيرو بلس ار اي. اكسبونسيال زيرو هي واحد من واحد يعني هادي غتمشي زيرو. دونك غتبقى لي جوج كتساوي ار اي. دونك ار كتساوي جوج على اي، جوج على 4 في 10 أس ناقص 6 اي. غتعطيني بان ار هي 500 ديال كيلو اوم. مزيان. بوغ سي عندي يو ا بي دابا غنبدل زيرو نشوف يو ا بي في 5 ملي كتكون تي تيغال 5 تيغال يو سي تي تيغال 5 بلس ار اي. يو ا بي في تي تيغال 5 هي 5 هي 4 فولت. دونك 4 تيغال يو ا بي 5 هي 4 عامل 1 موان اكسبونسيون موان 5 ار سي بلس ار اي. تيغال هنايا غنضرب في كلشي غنضرب في 1 سور 4 غتعطيني 1 تيغال 1 موان اكسبونسيون موان 5 سور ار سي بلس ار اي سور 4 اكسبونسيون موان 5 سور ار سي. هادي غتبقى لي كتساوي ار اي سور 4. دائما تكون عندي اكسبونسيال موان 5 سور ار سي كتساوي 4 سور ار اي. ديما حاولوا تخلصوا من هاد موان عدلوا اكسبونسيال 5 سور ار سي وديروا المقلوب د هادي هي ار اي سور 4 ودخلوا الالان. غندخل الالان على كلشي. هي الالان ديال هادي شحال؟ الان مع او كتمشي كتبقى لي 5 سور ار سي وي كتساوي الالان ديال ار اي سور 4. دونك سي هي 5 سور ار سي تيكال الان ديال 4 سور ار سي. سي هي 5 سور ار في الان ديال 4 سور ار اي و سي كتخرج لي 14.42 ميكرو فاراد. مزيان. الكيسيون دابا قالك كالكولي l'énergie électrique emmagasinée à T égale 25 secondes. كنعرفوا ان الانرجي الكتريك اماغازيني اللي كيخزن المكثف هذا هو الدور ديالو كيخزن الطاقه الكهربائيه. هي العلاقه ديالو 1 على 2 في السي كاباسيتي ديالو في الطونسيون او بور ديالو يو سي دو تي او كاري. خصني انا نعرف انرجي الكتريك في 25 سكوند هي 1 على 2 سي في يو سي 25 سكوند. قلنا يو سي دو تي هي يو ا بي عامل 1 موان اكسبونسيون موان تي سور ار سي. دونك خصني نعرف انا يو سي في 25 هي يو ا بي في 25 سكوند عامل هادشي هذا. ار سي عندي بقات لي يو ا بي في 25. انا نمشي للكراف ديالي نشوف يو ا بي في 25 غنجبر هو عطيني حدو 20 ما كاينش 25. دونك هنا كاين بروبليم. ما كاين لا بروبليم لا والو. غنرجع يو ا بي دو تي عندي خرجتها هي 0.4 تي بلس 2. دونك يو ا بي في 25 0.4 في 25 بلس 2 هي 12 فولت. دونك يو سي في 25 يو سي في 25 غنعوض هي يو ا بي هنايا 12 غنضرب في هادشي غنعوض بار سي وغتعطيني يو سي هي 11.62 الفولت. خصني دائما نلاحظ بان هاد يو سي خصها تكون صغار من الطونسيون اللي كيعطيني الجينيراتور. ما تقدرش تكون كبار لان اصلا الطونسيون ماكس منين كتجيني من الجينيراتور. دونك هنا الطونسيون او بورن ديال الكوندونساتور هي 11.62 و يو ا بي اللي كيعطيني الجينيراتور في هاد اللحظه هادي هي 12 والفرق بيناتهم راه او بورن ديال ريزيستانس. فهمتوني؟ وإلا كان ما عنديش الريزيستانس كان غيكون الطونسيون او بورن ديال الجينيراتور هو الطونسيون او بورن ديال الكوندونساتور. دونك هنايا انرجي الكتريك في الاخر غنعوض ب يو سي او كاري وغنضرب في سي 1 دومي غتعطيني انرجي الكتريك ا تي تيغال 25 سكوند تيغال 0.974 ملي جول
نتمنى انا يعجبكم الفيديو. الا كانوا شي ديزيكزيرسيس اقترحوهم عليا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اللي ماجي. وتهلاو في راسكم.